صباح الخير لي ميكسوز، عيد مبارك سعيد بالصحة والسلامة وباش تمنيتو ان شاء الله. ما عندي لكم شهوة من ألذ الشهوات عندي، سفا بريستيج والكوكلي معمر. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. هنا غادي نعطيكم المقادير ديال 10 ديال لي كوكلي. هاد الوصفه غادي نحتاجو لي كوكلي بطبيعه الحال، معلقه صغيره ديال الملحه، نص معلقه ديال البزار، معلقه كبيره ديال راس الحانوت، 200 ملل ما بين زيت نباتيه وزيت البلديه، معلقه كبيره ديال السمن، راس ديال الثومه صغير، شويه ديال السكينجبير طري، كنوره ديال الدجاج ودويمه ديال الزعفران شعره. هذه الشرموله او بالنسبه للشرموله ديال لي كوكلي. بالنسبه للنوغاتين غادي نحتاجو 150 غرام ديال اللوز اللي سلقتو فسختو وحمرتو شي شويه في الفران، 250 غرام ديال لاكاسوناد او السكر البني، 30 غرام ديال الزبده ومعلقه صغيره ديال العصير ديال الحامض. غادي نحتاجو شويه ديال الزبيب، 150 غرام، 150 غرام ديال الاناناس، 150 غرام ديال المشماش و 150 غرام ديال التمر. غادي نحتاجو كسكسو رقيق كيلو، حليب المحلى المركز، قوبلي ديال زيت نباتيه، الحليب ديال الكوكو، الماء الزهر، 200 غرام ديال الزبده، 250 غرام ديال الكوك، 3 ديال البصلات كبار مشنفين على هذا الشكل، والكوكلي اللي نكونوا غسلناه مزيان وخليناه ينشف ليله كامله. غادي نبديو على بركه الله. غادي نحلو لو بول باش نوجدوا الشرموله ديال لي كوكلي. غادي نديرو الثومه، سكينجبير، دويمه ديال زعفران شعره، كنور ديال الدجاج، معلقه كبيره ديال السمن والزويته، قوبلي ديال الزيت نباتيه وقوبلي ديال الزيت بلديه، معلقه صغيره ديال الملحه، نص معلقه ديال البزار. غادي نسدو وغادي نسيليكسيونيو 10 ديال الثواني، سرعه 10. صافي، من بعد غادي نصبو ديك الشرموله على لي كوكلي. غادي ندهنوهم مزيان بالشرموله.
صافي، ونخليوهم على جنب مرقدين فيها. الا كان ممكن نقدو نرقدوهم حتى ليله كامله. غادي نغسلو لو بول وندوزو باش نطحنو نوض كوكو. غادي نسدو ونسيليكسيونيو 10 ديال الثواني سرعه 8. غادي نزولوهم لو بول ونوضعوه على جنب. نغسلو لو بول وندوزو باش نهرمشو اللوز. غادي نمشيو لو مود توربو. سكوند، غادي نديرو غير سكوند. نزولهم لو بول ونوضعوه على جنب. دابا غادي ندوزو للوصفه ديال النوغاتين. غادي نمشيو للكوكيدو، غادي نديرو غيرشيرش نكتبو نوغاتين، غادي تخرج لنا الوصفه وغادي نتبعو الطريقه. السيدات اللي عندهم تي ام 5 كنعتذر ما يقدروش يديروا هاد الوصفه في الترموميكس ديالهم. غادي نحلو لو بول، غادي نديرو 250 غرام ديال لاكاسوناد، 70 غرام ديال الماء، ثلاثين غرام ديال الزبده، معلقه صغيره ديال العصير ديال الحامض. نسدو نحيدو لو كوبلي ونديرو لو كوفركل او تمبيراتور. صافي، هو اللي غادي يعطينا لو مود. غادي غير ندورو السيليكتور، نخليو الكراميل ديالنا يوجد، وغادي ندوزو باش نقطعو لي فخوي ساك. نقطعو الاناناس بهذا الشكل مربعات صغيره. الوغ بالنسبه للنوغاتين كما قلت، الناس اللي عندهم تي ام 5 ما يقدوش يديروها في الترموميكس ديالهم. غادي يديروها في مقيله اللي تكون ثقيله اونتي اديزيف، وغادي يديروا نفس المقادير في المقله ديالهم، وغادي يبقاو حاضين حتى يولي كراميل، يعني اللون ديال الكراميل. عاد غادي يزيدوا هذاك اللوز اللي رمشناه، ومع التحراك خصهم يديروا اتونسيون باش ما يتحرق لهمش النوغاتين. واللي عندهم تي ام 6 بطبيعه الحال ما غاديش لا يحركوا لا يقابلوا، غادي يخليو لو كراميل يتقاد بوحدو. من بعد ما قطعنا لي فخوي ساك، غادي نحطوهم في لو دوزيام بلاطو فاروما على هذا الشكل. نستفوهم ونسدو ونخليهم على جنب. غادي ندوزو دابا للكسكسو. غادي نديرو كوبلي ديال ماء الزهر في 250 غرام ديال الماء. غادي نصبوه فوق الكسكسو، نخلطو شي شويه بيدينا. نزيدو 100 مليلتر ديال الزيت او كوبلي ديال الزيت. على فكره لو كوبلي ليكيفالون ديال 100 مليلتر. الوغ انا من نقول
كوبلي هي 100 مليلتر. غادي نزيدو معلقه صغيره ديال الملحه، غادي نبسبسو شي شويه بيدينا ونوضعوه على جنب. كراميل وجد. غادي نزيدو عليه اللوز، نحركو شي شويه وغادي نصبوه فوق شي طابي تاع السيليكون. ما عندوش طابي تاع السيليكون يدير غير طابي كويسون. وغادي نسرحوه نخليوه على جنب يبرد. غادي نرجعوا الكسكسو ديالنا وغادي نوليو نبسبسوه نحلوه مزيان. نديروه في لو بروميير بلاطو فاروما. خاصكم ضروري ديروا هاد الحفيره باش تخليو منين يخرج من تخرج لا فابور. غادي نوضعوا لو دوزيام بلاطو فاروما ونسدو. غادي نرجعوا للترموميكس وغادي نديروا يطرو 200 مليلتر ديال الماء. نسدو نوضعوا عويدات ديال القرفه ونسيليكسيونيو 30 دقيقه. باغوما فيتاس 1 سرعه 1. ونوضعو كسكسو يتفور هو ولي فروي سيك. دابا غادي ندوزو باش نصاوبو لو ليكيد اللي غادي نحلو به كسكسو. غادي نديرو نصف لتر ديال الماء، 200 مليلتر ديال الحليب عادي، 200 مليلتر ديال حليب الكوكو او نواد كوكو، وكوبلي ديال ماء الزهر. غادي ندوزو باش نهرسو النوغاتين. من بعد ما تفور كسكسو ولي فروي سيك غادي نخليو لي فروي سيك على جنب يبردوا وغادي ندوزو الكسكسو. نحلوه بنصف الكميه ديال لو ليكيد اللي كنا صايبنا ديال الماء، الحليب، حليب الكوكو وماء الزهر. نحلو مزيان كسكسو ديالنا ونبسبسوه ونوضعوه في الفاغوما باش يتفور التفويره الثانيه. نديرو ديك الحفيره باش نخليو لا فابور تخرج. نسدو نسيليكسيونيو 25 دقيقه
فاغوما سرعة 1. دازت 25 دقيقة. دابا غادي ندوزو التفويرة الأخيرة. غادي نصبو ما تبقى من الماء، الحليب الكوكو مع الزهر. نزيدو الكوك اللي كنا طحناه، نحلو كسكسو مزيان. ونرجعوه الفاغوما باش يتفور التفويره الاخيره. دائما انا كندير ديك الحفيره باش كتعاون لا فابور تخرج. كما كتشوفوا معايا الفاغوما هزات كيلو ديال الكسكسو بلس 250 غرام ديال الكوك. دابا غادي نسيليكسيونيو غير 20 دقيقه فاغوما سرعه 1. صافي من بعد التفويره التاليه غادي نوضعوا كسكسو في القصريه. غادي نحلوه شي شويه بالسباتول. نوضعوا 200 غرام ديال الزبده. لي فخوي ساك، تمر، اناناس، الزبيب ومشماش. والنوغاتين اللي طحنتها في تhermomix turbo 0,5 secondes 2 fois. صافي غادي نبقاو نحلو في كسكسو، نخلطو مزيان، نبسبسوه وندخلو كاع العناصر باش تنسجم كاع العناصر. لا نزولو منه واحد شويه، نزيد عليه 2 معالق ديال الحليب المحلى المركز، نخلط
وغادي نعمر لي كوكلي. غادي ندير 3 ديال المعالق كبار في وسط كوكلي صافي، وغادي نجمع لهم الرجيلات على هذا الشكل. نعاود معكم واحده اخرى باش تشوفوا كيفاش كنقادو. غادي ناخذوا الكوكلي، غادي نديرو فيه 3 ديال المعالق كبار ديال السفه، وغادي نجمعو الجناوح مع الرجيلات على هذا الشكل. هذاك اللي راني كنجمع فيه به هذاك هذاك الاستيك كما تشوفوا. كنجمع الرجيله الاولى وكنلوي، وكنجمع الرجيله الجوجه وكنلوي وكنشد على هذا الشكل. كنبقى مستمره حتى نسالي كاع كوكليات. صافي من بعد كناخذ هذيك اللاطه اللي غادي ندخلها للفران، وغادي نوضع فيها 3 ديال البصلات اللي كنا شنفناهم على هذا الشكل، 3 البصلات كبار. غادي نديرو واحد لو غابيل ديال العطريه اللي كنا درناها في الكوكلي. غادي ندير شويه الزويته، معلقه صغيره ديال راس الحانوت، معلقه صغيره د السكينجبير، نص معلقه ديال الملحه. انا ما كنبغيش نكثر الملحه باش نذوق. نص معلقه ديال البزار ودويمه ديال الزعفران شعره. غادي نخلط الكل ونستف الكوكليات ديالي فوق داك البصال. غادي ندخلهم للفران مسخن على درجه حراره 250. انا خليتهم 2 ديال الساعات. الساعه الاولى مغطيين، خاطر ديجا انا دابا غطيتهم ب لو بابي كويسون، عاد زدت فوقو الالومنيوم. الوغ الساعه الاولى قلت لكم مغطيين، كانوا مغطيين، والساعه الزوجه حليت عليهم وبقيت كنقلبهم، يعني كل 15 دقيقه كنقلب في دوك لي كوكلي حتى تحمروا وطاب. غطيو لي كوكلي على هذا الشكل، درنا بابي كويسون، من بعد غطيناهم بابي الومنيوم. وهذا الشكل ديالهم من بعد ما طابوا. غادي ندهنهم شي شويه ديال العسل، ونرجعهم للفران 5 ديال الدقائق، 5 ديال الدقائق ميم با. وهذا الشكل النهائي ديالهم. غادي نزولهم هذيك اللاطه اللي طابوا فيها،
من بعد ما زولنا كاع الكوكليات غادي نردو البصيله تزيد تعسل في الفران. ندوزو دابا للصفه. انا غادي ناخد نصف الكميه، النصف الاخر غادي نوضعه على جنب. غادي نوضع نصف الحك ديال الحليب المحلى المركز، حيت انا هنا عندي غير نصف المقادير. نوضعو الصفه في وسط المول، ونضغطو على هذا الشكل، نخليوه على جنب. ندوزو دابا لي كوكلي، نحيدو الالاستيك، ونشدو الفخيدات بهذا الخيط ديال الرافيه. اللي ما عندوش بلاش. صافي، ونبقاو مستمرين حتى نزولو كاع الالاستيك لي كوكلي. نشدو الفخيدات على هذا الشكل. ناخدو طبق التقديم، نوضعو فيه الصفا، ندوروه بلي كوكلي، ندورو الصفا بلي كوكلي على هذا الشكل. ناخدو شويه من ديك البصيله اللي كنا غسلنا، نوضعوها في الوسط، ويبقى لنا هاد لي بتيت بولات ديال لي فروي سيك اللي ديجا انا كانوا عندي. الوغ البرقوق مبخر ومطحون مع شويه ديال العسل، الشريحه كذلك، والمشماش كذلك. البرقوق درت له شويه ديال اللوز كونكاسي، الشريحه درت لها الكركاع، والمشماش درت له النوغاتين اللي كنا صايبنا، نوغاتين مهرمشه. كان هذا هو الطبق ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. خليت لكم الراحه، الى اللقاء.